اسمحوا لي أن أعرفكم بنفسي، أنا زهرة، أعيش في جهة عزيزة من المغرب النائي، إنها جهة تادلا أظلال، حيث تملأ مفاتن الطبيعة عيني بالجمال، وحيث الجبال والغابات والسدود والأنهار والشلالات تبدو متحفا مليئا بالأعمال الفنية. يتدفق مياها تروي أشجار الليمون والزيتون واللوز والخروب والصنوبر والبلوط والعرعار والأرز التي تنتشر بكثافة في جهتنا التي تبلغ مساحتها 17,240 كيلومتر مربع، متجاوزة بذلك مساحة عدد من دول العالم، مساحة شاسعة تقع بين سلسلتي جبال الأطلسين الكبير والمتوسط. تتوسط خريطة المغرب بين دمنات وأيسب بماس وبوسفردة وأغبالة ثم القصيبة وزاوية الشيخ فسهول بن عمير وبن موسى. في إحدى النقط النائية والمعزولة بهذه الجهة لا أعجب للاستيقاظ الدائم مع الفجر مهما يكن تعب جسدي. زهراء هزلنا دوغة مجو خلي من نرسى عني دار حال يلا. فبداخلي منبه مزمن ضبطته يد خفية منذ صغاري، وزاده صوت صياح الديكة ونباح الكلاب، تلك الأصوات التي لا يدرك إزعاجها إلا تلاميذ مدارس العالم القروي وفرعياته. يا رحم رحمين يا رب العالمين، اللهم رب ارحم أجدادنا وارحم جميع المسلمين والمسلمات، يا رحم رحمين يا رب العالمين. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. وبالأخص في الصباحات الشتائية العاصفة لأتناول فطوري البسيط. وريغي غات الدوغ أغيول هاتي رشا غي عرقاد حالة الساعة تيام وقا. أرتدي بدلتي البسيطة وصندلا بلاستيكيا رخيصا، وأحمل على ظهري محفظة من قماش غليظ باهت داخلها كتبي وغدائي المتواضع ومتاعي، وأذهب راجلة من بيتنا الطيني الذي اختار له جدي مكانا في أعلى ربوة اليابسة ملتصقا ومستندا بالجبل المرتفع وصخوره الناتئة كأنه جزء منه. وزهرة ونعمل وابدن الموني التاني تهلا غور جفاس يلا يلا وجب اسمع جديد كين دا غيزا سادا غيت كان الجنون ختاني زمن يلا يلا دز بلاصه. امضي راجلة في كثير من الاوقات الى الفرعية كغيري من تلاميذ الجهة في المرتفعات الجبلية والسهول المنبسطة والهضاب المسطحة والمحدودمة، وهي فرعية تبعد بعدة كيلومترات أقطعها راجلة في الذهاب والعودة. أتقدم بخطواتي الصغيرة وكوابيس الطريق تطاردني،
سواء كان الجو صحوا أو غائما، حارا أو باردا، صباحا أو مساء، وتزداد قساوته كلما ذهبت وعدت في الأيام الشتائية القارصة، حيث الطريق مبللة ومليئة بالمعرجات، وحيث ترتعد يداي وأوصالي وتصطك أسناني، مستحضرة في ذهني زملائي من التلاميذ الصغار الذين يقطنون في جماعات تلوكيت وتقلفت وزاوية أحنصال وأيت محمد وأيت بوغماس.